اخيرا اخيرا هناكل الاجاشي. بس على فكره مبدئيا كده هو بانيه. لا الطعم هتلاقيه مختلف. بانيه، انا بالنسبه لي ده بانيه لغايه دلوقتي. مش الشكل بس. بس انا بس عشان بياكلوه بطريقه كده بيحطوا العيش ماشي. المفروض يحطوا بصل هنا ويروحوا عصرين عليه ليمون كده. كل ده ليمون يا لهوي. انا شفتهم بيعملوا كده كتير. انا ما بحبش الليمون في الاكل خالص. انا بحبه. حلو. الليمون ولا الاجاشي؟ والله لا شيء حلو. طب انا هاخد لقمه الاول من غير ليمون، معلش انا عشان انا ما بحبش الليمون. انا بحط بصل بس ما حطيتش. لان انا بالنسبه لي هو بانيه. هحط بانيه بتاع مصر. لا مختلف صراحه. قول بصراحه. جميل بس بانيه. بانيه برضه مختلف خالص والله. التتبيله مختلفه. لا هو مش بانيه قوي بس هو قريب قوي من البانيه. الدقيق المتحمص مع الفول السوداني خليه مختلف. مش بقول ان البانيه وحش، البانيه حلو وده حلو. الاتنين حلو بس ده مختلف عن ده. التتبيله هي المختلفه بس هو بانيه. نمشيها لك. يعني ممكن نقول عليه بانيه سوداني بدل اجاشي. دول يوم فين؟ يا ولاد. بس اللي ما جربش الاجاشي عمره راح وما جاش. حلوه. ايه ده؟